اوكي جريد 6 هنشتغل مع بعض ازاي تكتب اصلا ايميل. اوكي راجع كده معايا طريقه كتابه الايميل. قلنا انا بجمع المعلومات بتاعتي كلها من القطعه اللي هو بيبقى مديهاني فوق دي، فببدا ان انا اخطط جزئيه جزئيه. بيقول لي اول حاجه write an email، اكتب ايميل of 50 words to your friend safe. يبقى صاحبي اسمه ايه؟ safe. about your، استنى ما اغير اللون بتاع الفونت عشان عامل زي لون الكتاب، نعمله مثلا اسود. your friend safe about your friend at school. يبقى العنوان بتاعي اسمه ايه؟ your هتبقى ايه؟ my friend at school. اروح اعمل شرطة كده. your name is حازم، انا اسمي حازم، احطها جوه circle. and your email address is، يبقى انا اللي برسل الايميل بتاعي هو مين؟ حازم 20@gmail.com. your friend's email address is safe بدر @gmail.com. هو كده اداني الايميل بتاعه، الايميل بتاع صاحبي واسمي واسم صاحبي. بيقول لي your friend name safe. هاجي هنا وهكتب ايه؟ في اول نقط هكتب هنا لا اما اكتب دير لا اما اكتب هاي. لا اما اكتب هاي كده، هاي سيف، لا اما اكتب دير سيف. ماشي. طيب هنا بيقول لي انت اسمك ايه؟ قايل لك ان انت اسمك حازم. خلاص هروح جاي في الاخر كده واكتب yours او lots of love، وامضي اسمي تحتها اللي هو مديهولي اللي هو ايه؟ حازم. ركزوا في اللي انا بقوله ده. يبقى هاي واسم الشخص اللي برسل له، lots of love او yours واسم الشخص اللي ايه؟ اللي بيرسل. الايميلات بقى بيقول لي الايميل بتاعي اسمه حازم 20@gmail.com. هحطها فين؟ هحطها عند from ولا طول ايميل؟ مين يقول لي؟ ها الايميل بتاع حازم ده هحطه عند from ولا to؟ عند from. ايوه عشان حازم هو اللي بيرسل. باجي هنا وخدوا بالكم انا بكتب الايميل حازم، ثانيه عشان اطلع رساله. حازم 20 at gmail.com. خلاص. طب وهنا بيقول لي your friend's email address is safe بدر at gmail.com. هاجي عند تو هنا واسم الشخص اللي برسل له، عند الشخص اللي برسل له ببعت الايميل بتاعه، بكتب الايميل بتاعه safe بدر. اي لخبطه بين المرسل والمرسل اليه في الايميلات بتنقصك درجات at gmail.com. طيب السبجكت العنوان بتاعه هيبقى ايه؟ اللي هي بعد كلمة about، بيقول لك about your friend at school. أكيد مش هكتب له هنا your friend at school، أنا هكلمك عن موضوعي أنا، يبقى أقول إيه؟ my friend at school. ماشي؟ بعد كده هنا هبدأ بكتب الإيميل بتاعي. أنا بعد ما قلت هاي واسم الشخص اللي ببعت له أو دير واسم الشخص اللي ببعت له، ببدأ الإيميل بتاعي الحمد لله بازيك وعامل إيه؟ أقول له ازيك وعامل إيه؟ هدخل على سطر مقدار سنتي أقول له how are How are you and your family? How are things with you? How are you doing؟ زي ما انت عاوز. How are you؟ ممكن اقول له I miss you، انا بفتقدك. I want to tell you about ايه؟ My friend at school. عايز اخبرك عن صاحبي فين؟ في المدرسة. عايز اقول له ان انا قابلت صديق جديد. I met new friend. انا قابلت صاحب جديد. عايز اقول له اسمه ايه؟ his name is علي مثلا. عايز اوصف صاحبي ده he is friendly and funny مثلا، ومرح. عايز اقول احنا بنلعب انا وهو بنلعب كرة مع بعض. we play football together او we play football بس، واعمل نقطة وابدا اتكلم عنه واتكلم عن صاحبي ده كتير جدا جدا جدا. اكتب بقى جمل قد ما اقدر
هوصفه واقول شكله he is short he's tall he's fat he's thin. زي ما وصفت شخصيته هوصف شكله، وفي الاخر بعد ما اخلص كتابه خالص كده اقول له write me back، يعني اكتب لي تاني. see you soon، اشوفك ايه قريب. هتتحاسب في الايميل على ان from اسم الشخص اللي بيرسل، to اسم الشخص اللي مرسله، السبجكت العنوان يبقى مكتوب صح، كلمة هاي واسم الشخص اللي برسله، و lots of love او yours واسم الشخص اللي بيرسل. how are you لو ما كتبتهاش هتنقص. see you soon او write back لو ما كتبتهاش هتنقص. فخدوا بالكم من الاساسيات دي. how are you وتحت هكتب write me back او see you soon، بعد كده هكتب lots of love واختم وامضي قصدي الاسم بتاعي، وفي النص ده هكتب جمل عن الموضوع، وما تكتبليش جمله ورا ضغطها. في ناس بلاقيها كاتبه لي how are you I miss you I want to tell you about، واروح قايل لي الموضوع I met a new friend ويروح خلاص كده هو خدناها لي كده الايميل بتاعه. غلط غلط. الايميل فوق المقدمه بتاعتك اللي انت بتكتبها دي تكتب لي على الاقل هنا من 5 ل4 جمل بتتكلم عن الموضوع، ولو زودت يا حبذا. بس ده كده طريقه كتابه الايميل. في صعوبه يا شباب؟ انا راجعته كده معاك، المفروض خدتوه السنه اللي فاتت.